Bonjour mes amis ومرحبا بكم في قناتكم ليكسبير ايكول دو في اي الخبير مدرسة الحياة. دونك اللي كيشاهدنا لأول مرة يدخل القناة غادي يجبر دروس خاصة باللغة الفرنسية للمبتدئين يشاهدها، واللي ما فهمش شي حاجة يخليني لنا في التعليق. وما تنساوش ايها الاوفياء ديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. اذا لنتابع اصدقائي درس اليوم في ليكسبير ايكول دو في. هاد النهار ما غاديش نقدم لكم درس واحد او لا جوج ديال الدروس، غادي نقدم لكم مجموعه ديال الدروس. هاد الدروس اللي هي سهله بالنسبه للنيفو الناس اللي باقين عاد كيتعلموا هاد الدروس هذه سهله بزاف، وغادي تعاونكم انكم يكون عندكم واحد لا باز في الفرنسيه او لا واحد الاساس في الفرنسيه اللي هو مزيان، او ميم طون غتفيدنا في الطريقه ديال الهضره ولا في الطريقه ديال الكونجيغيزون ديال لي فيرب او اي شيء اخر في اللغه الفرنسيه. وغادي نبدا باول درس اللي هو il y a ou il n'y a pas. شنو هي il y a؟ il y a est un verbe impersonnel او لا بالدارجه او لا بالعربيه هو فعل غير شخصي، يعني كيفية واحد الشخص. dans l'indicatif يعني في الجملة العادية أو لا في التصريف ديال الفيرب في الانديكاتيف اللي هو عادي y avoir y plus avoir y avoir. et la forme négative أو لا في الجملة الإنكارية هو il n'y a pas il n'y a pas il n'y a pas. c'est tout simplement. Où il y a accompagne en règle générale un substantif. يعني il y a يعني كتخص في القاعدة ديال العامة un substantif أو لا واحد الاسم. عندي هنايا دي زيكزامبل أو لا جبت أمثلة ولا مثال في الجملة العادية وفي الجملة الإنكارية. في الجملة العادية كنقولوا il y a un chien dans le jardin. il y a un chien dans le jardin. يعني بالعربية هناك كلب في الحديقة أو لا كاين واحد الكلب في الحديقة. إلا لاحظتوا il y a جا من موراها أو لا جات كتفيد واحد الاسم اللي هو ان شان. إليا يعني كاين، يعني معنى ديالها هو كاين. دابا غادي نمشيو للجملة الإنكارية أو النيجاتيف. غنقول il n'y a pas de chien dans le jardin. il n'y a pas de chien dans le jardin. أي لا يوجد كلب في الحديقة، ما كاين حتى شي كلب في الحديقة. إليا قلنا هي كاين أو لا يوجد، و il n'y a pas لا يوجد يعني ما كاينش. هذه هو أول درس صغير مفهوم دغيا. ودابا غادي ننتقلوا للدرس الثاني هو la prononciation de la lettre E. La lettre en E en français a entre deux manières de se prononcer. أو لا الحرف E في اللغة الفرنسية عنده جوج ديال طرق للنطق أو لا deux manières de prononciation. كاينه الاولى هي اللي عندي في هاد لي زيكزامبل كتنطق بحال او يعني مقلوبه، هذه فيرسي لو سون ديال او فيرسي
est prononcée dans les mots suivants. هي اللي كتنطق في هاد الجوج ديال الكلمات اللي عندي هنايا. De petite de يعني كتقرا ولا لاحظتوا بان في الاخر ديال لومو او في الاخر ديال الكلمه ما كتنطقش، يعني لو يموت صامته، ما كنطقوهاش، ما كنقولوش مثلا petite non petite de كنطقوها، مي petite ما كنقولوش petite، ما كتنطقش، كتبقى هيداك. غادي نمروا لا برونونسياسيون الثانيه هي لو سون ديال او اي برونونسي دون لو مو سويفون بحال اي، بحال pétrole دي. وحتى لا برونونسياسيون ديال او زد كتنطق اي، ما كتنطقش او بحال في لو فيرب، يعني في هذا لو فيرب هذا اللي عندنا هنايا تيرمينيزون او زد في، يعني في لو بريزون دو لانديكاتيف او لا في الحاضر. افي حطوا بان او زد كتنطق عفوا اي، وكاين اخيرا هي اللي هي اي. كان هذا هو الدرس الثاني، ودابا غادي ننتقلوا لدرس اخر. الدرس الثالث هو لانتيروغاسيون، يعني تساؤل. كيفاش مثلا كنطرحوا واحد التساؤل. il y a 3 types d'interrogation et prononciation، يعني كاينين 3 ديال انواع ديال التساؤلات ولا ديال لانتيروغاسيون، وحتى طريقه ديال لا برونونسياسيون ديالهم. كاين بلا مانيير كورون اللي هي ان بو فورميل ولا فورميل اللي هي كومون ديراج رسميه. لا فورم ديالها هي est-ce que، يعني est-ce que plus le sujet plus le verbe، يعني est-ce que اللي معنى ديالها واش، هل باللغه الفرنسيه عفوا باللغه العربيه، plus le sujet او هو الفاعل، يعني plus le verbe او زائد le verbe اللي هو الفعل. كاين اكزامبل، غادي نعطيكم اكزامبل في la forme courant. Est-ce que tu parles français؟ Est-ce que tu parles français؟ يعني هل أنت يعني تتكلم الفرنسية ولا كتهضر واش أنت كتهضر بالفرنسية؟ و غنتقلوا دابا الدوزيام تيب اللي هو فاميليير او لا انفورميل، اللي كنستخدموه مع العائلات ديالنا برا في زنقه، مع الناس، مع الناس اللي كنعرفوه، مع الناس اللي طلقين معاهم الطبيعه. لا فورم ديالها هو لا فورم افيرماتيف اي لانتوناسيون اسيدونت. شنو المعنى؟ المعنى هو ان الجمله العاديه ديالها، يعني في لا فورم افيرماتيف العاديه بلس لانتوناسيون اسيدونت، يعني داكشي اللي حنا باغيين نقولوه بلس علامه الاستفهام او لانتيروغاسيون. exemple tu parles français، tu parles français. لاحظتوا الفرق ما بين كورون فاميلي. في كورون عندنا اسكو، وفاميلي ما كايناش اسكو، مشينا ديريكتومون درنا tu parles français.
يعني غادي نشرح لكم ديك لا فورم افيرماتيف بلس لانتروناسيون اسيتونت. يعني هو الجمله عاديه في لانفورماسيون، يعني في لافيرماتيف كنزيدوا لا question mark، وحتى الطريقه ديال لا برونونسياسيون كنبدلوها. مثلا تتكلم الفرنسيه، تتكلم الفرنسيه. لا قلناها بحال هكا يعني ماشي كنسقسيك، كنقول لك بلي نتينا تهضر بالفرنسيه او انت كتهضر بالفرنسيه. ولكن الا قلت لك كتهضر بالفرنسيه يعني tu parles français، كنطرح واحد لا كيسيون، يعني كنطرح واحد الجمله. يعني هنايا باش نفرقوا ما بين جمله عاديه وجمله انتروغاسيون هي لا برونونسياسيون او لا كيفيه ديال النطق. اذا الفرق ما بين كورون فاميليي، كورون كنعدلو اسكو، او فاميليي ما كنعدلوش اسكو، كنخليو الجمله في الافيرماتيف ولكن اولا في جمله عاديه ولكن كنزيدوا لها واحد الا كنا غادي نكتبوها كنزيدوا لها الكيسيون يعني بوين دانتيروغاسيون، ولا كنا كنهضروا بلا برونونسياسيون على كيفيه النطق ديالنا كنعرفوها بانها كيسيون. غادي نمشيو لو registre soutenu. Le registre soutenu c'est plus formel que courant، يعني اللي هو اكثر رسميه. كيفاش كنعدلو اولا ما كنعملو inversion sujet verbe، كنقلبو كنديرو لو verbe عاد السوجي، ما كنديروش بحال فاميليي لو سوجي اللي هو tu اولا الفاعل اللي هو tu عاد لو verbe parler parler اللي هو verbe، كنديرو لو verbe اولا الفعل عاد كنتبعوه بالسوجي. كيفاش؟ غنعطيكم مثال. parles tu français، parles tu français، هل تتكلم انت الفرنسيه، يعني واش انت كتهضر الفرنسي، كتهضر الفرنسيه، كتهضر بالفرنسيه هكا. دونك كان هذا هو الفرق ما بين لي 3 تيب ديال لانتروغاسيون اي لا برونونسياسيون ديالهم. كيف قلنا في كورون كنديرو اسكو بلس لو سوجي بلس لو فيرب، يعني اسكو زائد الفاعل زائد الفعل. بالنسبه للفاميليي كنعدلو لو سوجي والفعل والكومبليمون، ولكن يعني لا فراز او الجمله في لافيرماتيف عاديه، غير هو انه كتبدل في لا برونونسياسيون في كيفيه النطق، وكنزيدو في لي كيسيون يعني في لي فورم كاملين كنزيدو بوين دانتيروغاسيون. بالنسبه للسوتوني اش كنعدلو كنسبقو لو فيرب عاد لو سوجي بيان سور داكشي اللي بغينا نقولو بلس بوين دانتيروغاسيون. ودابا غادي ننتقلوا للدرس اخر، الدرس الرابع ولا الدرس الاخر هو لي زادجيكتيف بوسيسيف. سي كوا لي زادجيكتيف بوسيسيف؟ غادي نعرفوهم دابا. هما دي مو او لا كلمات remplaçant des articles s'accordant en genre et en nombre au substantif et indiquant une appartenance. Qu'est-ce que ça veut dire او لا شكيعني؟ هو انهم كيعوضوا لنا لي زارتيكل ديفيني انديفيني اكسيتيرا و s'accordent en genre et en nombre au substantif، يعني كيتمشاو على حسب النوع والعدد والاسم. indiquant une appartenance وكيفيدو حتى الانتماء. شنو هما هاد لي زادجيكتيف بوسيسيف؟ هما هادوما اللي كتشوفوهم معايا في هاد الجدول. بالنسبه يعني ابارتيون بالنسبه يعني لي برونون بيرسونيل سوجي وكل ادجيكتيف بوسيسيف اللي كيقابله.
غادي نبداو باول برونوم بيرسونيل اللي هو جو او اول ضمير يعني شخصي اللي هو جو او انا. النون ديال لي جادجيكتيف بوزيتيف لو نون ماسكولين سينغولي يعني اللي كيقابلها في المفرد المذكر مون. بالنسبه التو اللي كيقابلها في لو نون ماسكولين سينغولي اولا في المفرد المذكر طون. il ou elle كتقابلهم son. nous كتقابلهم notre. vous votre. il leur. il leur عفوا son كتقابل il seulement il. بالنسبة لي نون فيمينا سينغولير او لا المفرد المؤنث جو كتقابلها ما. tu كتقابلها تا. elle يعني في الفيمينا ال او دوز ال او كتقابلها سا. nous كتبقى هي notre في لي دو. vous كتبقى حتى هي votre و elle يعني E deux L E S leur. انا لاحظتوا انهم في لي نون فيمينان سينغولير و نون ماسكولين سينغولير في البلوريال كيبقاو بالنسبه يعني لا الفيمينان لا ماسكولين بحال بعضيتهم ما كيتبدلوش. غنمشيو دابا لي نون commençant par une voyelle. الاسماء او لا اسماء فوالا اللي كيبداو بلي فوايل بحال مثلا امين بحال شي حاجه بحال هيدا كنكتبو مون. جو كتقابلها مون. tu كتقابلها طون. son كتقابلها عفوا il كتقابلها son. nous notre. vous votre. il ou elle leur. غادي نمشيو للبلوريال يعني الاسماء اللي في الجمع اللي كيفيدوا بجوج بهم كيفيدوا المذكر او ميم طون كيفيدوا المؤنث. je عفوا mais t'es c'est nous vous leur. جينا نعاودوهم les noms يعني les adjectifs positifs pour les noms masculins singuliers ce sont mon, ton, son, notre, votre, leur. les noms les adjectifs positifs les كيقابلوا les noms féminins singuliers ce sont ma, ta, sa, notre, votre, leur. بالنسبة les adjectifs positifs اللي كيقابلوا les nôtres commençons par une voyelle اولا اللي كيبداو بواحد الفوايل اولا بحرف عله. mon, ton, son, notre, votre, leur. و في البلوريال les adjectifs positifs اللي كيقابلوا les noms اولا الاسماء اللي في المجموع mais t'es c'est nous vous et leur. كانوا هما les adjectifs positifs. دابا غادي ننتقلوا لدرس اخر هو les formes de la négation اولا كيفاش اولا الطرق ديال النفي. كنت ديجا قلت لكم بان il y a او il n'y a pas هي عباره عن مثلا اداه النفي اولا فعل النفي. دابا غادي نتعرفوا على لي فورم ولا لي ستركتور ولا الطريقه ولا البنيه ديال لا négation. عندنا la structure dans un temps simple. القاعدة أو البنية بالنسبة
comment dirais-je, les temps simples بحال le présent بحال يعني تصريف الأفعال في الأزمنة السهلة ولا الأزمنة البسيطة عفوا. كاين أو لا ان أبوستروف كنعدلو ان أبوستروف في الحالة إلى تلقاونا دو فوايل، يعني ن كتولينا ان أبوستروف إذا تلقات او مع شي فوايل ا ولا او ولا اي ولا ايغريك اكسيتيرا بلوس فيرب بلوس با، يعني زائد الفيرب زائد با. Nous, je ne vais pas chez mes parents. Non, je ne vais pas chez mes parents. Là, pardon, je ne, plus le verbe vivre, vis, pas, plus yani pas, chez mes parents. D'abord, غنتقلو la forme de négation aux strictions dans un temps composé أو لا كيفية أو طريقة النفي بالنسبة للأزمنة composé، الأزمنة اللي كتكون ماشي بسيطة وإنما مركبة. كنعدلو ن أو لا كيف قلت لكم أنا apostrophe في حالة إذا تلقات ن ب deux voyelles E avec une autre voyelle بحال E, I, A, Y, etc. plus l'auxiliaire plus pas plus verbe. Par exemple, je n'ai pas parlé à mon père. Je n'ai pas parlé à mon père. إلا لاحظتوا بأن ن تلقات مع une autre voyelle اللي هي A ودرنا ان apostrophe في بلاصة ن وجعتنا je n'ai pas parlé à mon père. Je n'ai pas parlé à mon père يعني ما بغيتش نهضر مع الاب ديالي. غادي نشوفوا une autre البنية ديال سي يعني ديال لا نيغاسيون مع سي. كنديرو سو زائد ان ابوستروف زائد اي. علاش درنا ان ابوستروف؟ حيت موراها كتجي او اس تي ل اي بلس با. سو ني با مون كوزان، يعني هذا ماشي ولد عمي ولا شي حاجه بحال هيدا. كاينه نوترو structure, la construction dans une phrase avec deux verbes. الطريقة ديال النيغاسيون أو ديال النفي بالنسبة ملي كتكون عندنا واحد الجملة فيها جوج ديال الأفعال ماشي فعل واحد. كنعدلو ن زائد الفيرب ان يعني الفعل الأول زائد با زائد لو فيرب دو أو الفعل الثاني. بحال مثلا je ne peux pas aller chez ma tante. ما بغيتش نمشي مع الخالة ديالي، لا اريد الذهاب مع خالتي ولا مع عمتي. طونت كتعني الخالة وكتعني العمة او ميم طون، ماشي بحال اللغة العربية كاين العمة وكاين الخالة. غادي نشوفو une autre structure, la construction avec des verbes pronominaux. voilà. دابا غادي نشوفو بالنسبه للافعال الاسميه. كاين نو او لا نو بلس نو بلس برونون اللي هو الاسم زائد لو فيرب او لا الفعل زائد با. par exemple je ne me douche pas chez mes beaux-parents. je ne me douche pas chez mes beaux-parents. كاين نوترو ستركتور او لا واحد الطريقه واحده اخرى الى بغينا النيغاسيون او النفي مع لي زارتيكل ديفيني او لا مع ادوات ديال التعريف لو او لا او لي. كاين نو او لا ان ابوستروف الا تلقاو لنا دو فوايل او لا جوج ديال السواكن كما كنقولوا باللغه الفرنسيه اذا التقى ساكنين فاحذف ما سبق. هنايا ديك نو apostrophe plus le verbe أو لا اللي هو الفعل plus pas plus عاد
يعني لو ميزون ولا لا فواتور ولا لي شيان ولا شي حاجه بحال هكذا، كنعدلو نو ولا ان ابوستروف بلس لو فيرب اللي هو الفعل زائد با زائد لي زارتيكل ديفيني لو لا لي ايه. كنكملو الجمله ديالنا عادي. عندنا اكزامبل هنا je ne prends pas le train. je ne prends pas le train او لا ما خديتش التران او لا ما ركبتش في التران او لا ما يفيد ذلك. غنشوفو نوترو structure هي la construction avec les articles indéfinis او لا بالنسبه للادوات ديال النكر شي حاجه اللي ما كنعرفوهاش يعني كنكونوا كنهضروا الحول ديالها. اون دي ديجا قدمت لكم دروس شرحت لكم فيها لي زارتيكل ديفيني اي لي زارتيكل انديفيني. الا رجعتوا لي فيديو اللي ديجا درت غتلقاوني شرحت في واحد لا فيديو لي زارتيكل انديفيني والفيديو اخر لي زارتيكل ديفيني، وقلت بان لي زارتيكل ديفيني كنعدلو ملي كنكونوا كنهضروا على شي حاجه اللي حنا كنعرفوها. مثلا بحال قلت لو ليفر، يعني كنعرف هذا لو ليفر اللي كنهضر عليه، كنعرف المحتوى ديالو ولا بالعربيه الكتاب كنعرف علاش كنعرف بان العنوان ديالو علاش كيهضر، ديجا قاريه ديجا عندي ليه واحد المعلومات. ولكن لا قلت لك كتاب ما كتكونش نتينا عارف علاش من كتاب كنهضر عليه. وحتى انا بحالك على داك الشيء كنستعملو ان اون دي او لا او لو او لي. بالنسبه لا ستركتور هي ne او لا ان apostrophe plus le verbe plus pas plus de او لا دي apostrophe. كيف قلت لكم ان كنعدلو دي apostrophe هي دو، ولكن ملي كتلقانا مع نوترو فويل. عندنا هنايا واحد المثال je n'ai pas d'amis en France. je n'ai pas d'amis en France، ما عنديش الاصدقاء في فرنسا او لا ليس لدي اصدقاء في فرنسا. كانوا هادوما عفوا هما لي ستركتور. وكاينه واحد ستركتور وحده اخرى بالنسبه لي زارتيكل بارتيتيف. هاد لي زارتيكل بارتيتيف عاد غادي نقدم لكم درس كتشرحهم فيه بالتفصيل بيان سور. هما دو لا او دي اكسيتيرا الى اخره. بالنسبه للبنيه ديال لا نيغاسيون اولا ديال النفي هي نو او لا ان apostrophe زائد لو فيرب او لا الفعل زائد با زائد دو او لا دي apostrophe. exemple je ne bois pas de lait le matin. je ne bois pas de lait le matin. انا ما كنشربش الحليب في الصباح. لا اشرب الحليب في الصباح. كانوا هادوم هما الدروس ديال هاد النهار هدايا. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوهم حيت هما ساهلين وبساطين ونكون انا بسطتهم كيف توقعتوا مني. ولا ما كنتوش فهمتوا شي حاجه يمكن لكم انكم تخلوا لي لتحت في لي كومونتير اي تعليق بالنسبه لطريقه الشرح، بالنسبه لشي حاجه ما فهمتوهاش، بالنسبه شي درس باغيين تفهموه وما فهمتوهش. وما تنساوش الضغط على الزر ديال ابوني او لا سبسكرايب ولا اشتراك باللغه العربيه وتفعلوا الجرس باش توصلكم كل هو جديد. وبالنسبه للناس اللي ان شاء الله دخلوا اول مره للقناه كننصحهم انهم يشوفوا الفيديوهات من الاول، حيت انا دابا باقا في النيفو 1 او مستوى ديال المبتدئين في تعلم اللغه الفرنسيه، وان شاء الله باقي مستويات وحدين اخرين من A1 حتى المستوى C او لا مستوى الاحتراف. وشكرا.